السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأحبة. اليوم هو السبت الموافق 9/3/2024. نقوم بتوزيع الطحين على النازحين عندنا والمتضررين من جراء الحرب المستمرة على قطاع غزة، وهو هدية من مسلمين الباكستان بواسطة مؤسسة براستكس وكراتشي. جزاهم الله خيرا. حملة مداد الخير الإغاثة العاجلة تنفيذ جمعية مداد فلسطين الخيرية، بارك الله فيهم جميعا. بنشكر أهلنا في باكستان على هذه المساعدة. طبعا المساعدة هذه الأساسية للبيت. نشكر أهل الخير في دولة باكستان على الطحين اللي مددونا إياه. جزاكم الله كل خير، كل عام وانتم بخير. بنشكر أهل الخير في باكستان على الطحين اللي قدموا لنا إياه، وكل عام وأنتم بخير. نشكر أهل الخير في دولة باكستان على الطحين اللي قدموا لنا إياه، وكل عام وانتم بخير، وشكرا جزيلا.